ديكارت بلوس. اليوم غادي نتكلموا على الدرس الاول ان شاء الله في ماده الرياضيات، هو الدرس اللي توقفنا فيه في اخر حصه. الدرس ديالنا اليوم غيكون ايكواسيون دي دروات. كيسكو سا فو دير اون ايكواسيون دي دروات؟ الاشياء الاساسيه اللي خصنا نتعلموها في هذا الدرس ونركزوا عليها هي ثلاثه ديال الاشياء. الحاجه الاولى هي خاصنا نعرفوا كيفاش نحددوا معادله مستقيم. كومون بو ديتيرميني اون ايكواسيون دي دروات. الحاجه الثانيه اللي خاصنا نعرفوها هي فوقاش يكون عندنا جوج ديال المستقيمات متوازيين. والحاجه الثالثه اللي خاصنا نعرفوها هي فوقاش يكون عندنا جوج المستقيمات متعامدين. نبداو بالحاجه الاولى هي معادله مستقيم، ليكواسيون دي دروات. اول حاجه العباره او الصيغه ديال معادله مستقيم تكتب على هذا الشكل. نعتبر دي مستقيم y est égal à x plus b. كاين اللي كيكتب y est égal à mx plus b. a شنو كتعني لي a كنسميوها بالعربيه المعامل الموجه، او لا باللغه الفرنسيه كويفيسيون ديريكتور. بالنسبه لنقطه b coefficient directeur. بالنسبة ل B هي المكتوب عند الأصل، l'ordonnée à l'origine. l'ordonnée à l'origine. إذا معادلة المستقيم التي تكتب على شكل y تساوي ax plus b ينبغي كي نحددها أن نحدد شيئين اثنين، أن نحدد a ونحدد b. Alors il faut déterminer le coefficient directeur et l'ordonnée à l'origine، المكتوب عند الأصل. إذا كيفاش يمكن لنا أننا نحددو d؟ أولا غنعتبروا ان روبير أورتونورمي، معلم متعامل ممنظم. moins 1, moins 2, moins 3, moins 4. 1, 2, 3, 4. moins 1, moins 2, moins 3, moins 4. وغنرسمو فيه وغنشئو جوج النقط. النقطة الأولى غنسميوها M، والنقطة الثانية غنسميوها N. إحداثيات النقطة M، les coordonnées de point M on appelle X M Y M. Et le coordonnée de point N on appelle X N Y N. Si on trace une droite de M à N, on appelle droite T. Alors, comment on peut déterminer le coefficient directeur؟ كيف يمكننا أن نحسب المعامل الموجه؟ إذا عندنا علاقة pour déterminer le coefficient directeur. هذا عندنا علاقة A تساوي Y N moins Y N sur X M moins X N. Y M moins Y N X M moins X N. ماشي مشكل، ممكن نبدا بأي نقطة. إلا بديت ب N حتى لتحت نبدا ب N، بديت ب M غنبدا ب N. وهاد الإحداثيات ديال هاد النقط هادو جبناهم من النقط اللي اختاريناهم واللي كينتميو للمستقيم دي. إذا هذا هو الحاجة الأولى اللي خاصنا نحددو، déterminer
A. قلنا A هو coefficient directeur أو لا بونت، كنسميوه كذلك لا بونت. الحاجة الثانية اللي خاصنا نحددوها هي B. déterminer B. باش نحددو B لوردوني à l'origine شنو كيخصني؟ كيخصني أولا ناخذ نقطة تنتمي للمستقيم اللي بغيت نحدد المعادلة ديالو. في هذه الحالة هذه بغينا نحددو المعادلة ديال المستقيم دي. غنختارو النقطة M اللي كتنتمي للمستقيم دي وغنكتب M appartient à droite D. M تنتمي إلى D. إذا في هذه الحالة كنقول بأن كيكون عندي YM est égal à XM plus B. وفي هذه الحالة كيمكن لي نحسب B اللي هي YM moins AXM. إذا YM تساوي AXM زائد B. A حسبناه في الأول. YM عندي معروفة هي الإحداثيات ديال النقطة M مع XM. إذا هذا عدد محدد وبالتالي يمكن لي أنني نحسب B. وكنجي في الآخر وكنكتب المعادلة ديالي دي Y est égal à X plus B. وغادي نديرو واحد المثال بسيط على هذا الشيء هذا باش نفهموه ونقول اون كا لا فورمule d'une équation d'une droite s'écrive Y est égal à X plus B. A on appelle coefficient directeur ou une pente, la pente. B on appelle l'ordonnée à l'origine. Pour déterminer une équation de droite, il faut déterminer deux choses. Déterminer A et déterminer B. On sait que A est égal à YN moins YN sur XN moins XN. Et pour déterminer A, on choisit un point qui appartient à le droite D et on cherche B. Et quand on trouve B, alors on peut écrire l'équation de droite que vous voulez. Alors, je fais une petite exemple. On choisit deux points A, 3, 1 et B, 2, moins 3. A, 3, 1 et B, 2, moins 1. Question. Déterminer l'équation de droite A. المطلوب في هذه الحالة هذه هو أنني نحدد المعادلة ديال المستقيم A. إذا كما سبق لي وذكرت أنه أول حاجة كنكتب on a j'écris la formule كنكتب الصيغة AB Y est égal à X plus B. D'où d'abord, je vais A. Il faut déterminer A. A qui est égal à Y B moins Y A X B moins X A. بالنسبة ب كندير هنا ب هي الأولى درت A هنا كندير A هنا. بالنسبة A هنا كندير A هنا بحال النتيجة كتبقى هي هي.
Maintenant, application numérique. On remplace par les coordonnées des points A et B. B, YB, moins 3. YA, moins 1. XB, 2. XA, 3. A est égal moins 1, moins 3, moins 4. 2 moins 3, c'est moins 1. Alors, moins 4 sur moins 1 égale à 4. Maintenant, on a déterminé le coefficient directeur. A. A est égal à 4. Deuxième chose, il faut déterminer B. خاصنا نحددو D. خاصنا نحددو B. هذه. دابا المعادلة ديالي كتولي في هذا الشكل. AB Y A هي مع X plus B. وكنكتب on sait que قلنا كناخدو واحد النقطة تنتمي إلى المستقيم T. On sait que دابا حنا عندنا مستقيم AB دونك AB كيتكون جوج نقط، نقطة A ونقطة B. يمكن لي ناخد النقطة اللي بغيت والنتيجة غتكون نفسها. ناخدو نقطة A. On sait que A appartient à B. نقطة A كتنتمي للمستقيم AB. وكنعوض. Alors Y A égale 4 X A plus P. كنعوض بالقيم ديالو. Y A هي 1 qui est égal 4 fois XA 3 plus B. Donc 1 qui est égal 4 fois 3, c'est 12 plus B. B 1 moins 12. B est égal à 11. 11. إذا حددت A وحددت B. إذا ساليت وحددت المطلوب. جاوبت على السؤال اللي كيطلب مني أنني نحدد المعادلة ديال المستقيم A B. لقيت A لقيت B كنمشي مباشرة كنعوضهم بالقيم ديالهم وكنأطر النتيجة وكنكتب دونك l'équation l'équation droite AB est إذا معادلة المستقيم AB هي كملوا هنا. إذا كنعوض AB جوج نقطات Y A اللي كتساوي لي 4 X بلس B اللي كتساوي لي موان 11 موان ناقص 11. إذا هذا هو المثال التالي. المثال ديالي باش يمكن أنني نحدد المعادلة ديال المستقيم A. الآن غادي ندوزو للخاصية الثانية. كما سبق لي قلت في بداية الدرس هو أنه كاين ثلاثة الحوايج مهمين في هذا الدرس هذا خصني نعرفهم. الحاجة الأولى هي كيفاش نحدد معادلة مستقيم. الحاجة الثانية فوقاش يكون عندي جوج المستقيمات متوازيين وفوقاش يكون عندي جوج المستقيمات متعامدين. إذا غنعتبروا جوج المستقيمات اون كونسيدير دو droits دلتا et D. D
N دلتا دو دغوا جوج المستقيمات دي المعادله ديالو ليكواسيون سون ا اكس بلس بي دلتا المعادله ديالو y كتساوي ا بريم اكس بلس بي بريم. عندي جوج الحالات. الحالة الأولى هي D est parallèle avec delta. D و delta متوازي. الحالة الثانية D et delta sont deux droites perpendiculaires. جوج المستقيمات متعامدين. فوقاش يكون عندي جوج المستقيمات متوازيين؟ إلا كانت المعامل الموجي ديال المستقيم الاول يساوي المعامل الموجي ديال المستقيم الثاني، بمعنى le coefficient directeur de droite D égale le coefficient directeur de droite delta. On écrive si A est égal à A'. هذا هو الشرط، هذا هو la condition pour que D et delta soient parallèles. باش يكونوا لي متعامدين perpendiculaires الشرط هو أن A fois A' égale à moins 1. C'est-à-dire que A est égal à moins 1 A'. إذا نعاود نشرح هذه مزيان، هي سهلة. عندي جوج المستقيمات، عندي المعادله ديال المستقيم الاول D هي y تساوي ax بلس b، وعندي المعادله ديال المستقيم الثاني دلتا هي y كتساوي a'(x) بلس b'. فوقاش D و دلتا كيكونوا متوازيين وفوقاش D و دلتا كيكونوا متعامدين. هادو هما جوج اهم اسئله خصنا نعرفوا القاعده شنو كتقول فيهم. القاعده كتقول بان الا كان عندي دي و دلتا متوازيين فهذا يعني ان ا كتساوي ا بريم، او لا الا كانت ا كتساوي ا بريم بمعنى المعامل الموجي ديال المستقيم دي كيساوي المعامل الموجي ديال المستقيم دلتا، فان هاد المستقيمين جوج متوازيين. هنايا عندي جوج المستقيمات نفسهم. إلا كان المعامل الموجي ديال المستقيم الأول اللي هو دلتا مع المعامل الموجي ديال المستقيم الثاني اللي هو أ، الجداء ديالهم بجوج كيساوي ليا ناقص واحد، فهاد المستقيمين جوج كي غيكونوا متعامدين. إذا نديرو واحد المثال بسيط. غنعتبرو جوج المستقيمات، غنعتبرو المستقيم دي y كتساوي 3x ناقص واحد، دلتا كتساوي y كتساوي 3x زائد 7، ونعتبرو دي بريم y كتساوي ناقص واحد على 3 x زائد 8. مثلا هاد المستقيمات الثلاثة السؤال مطروح هو شكون اللي متوازي شكون اللي متعامد. إذا غنمشي غنكتب قلنا لدينا دي كنكتب المعادلة ديالو y تساوي 3x ناقص 1 اي و دلتا y تساوي 3x زائد 7. جوج المستقيمات دي و دلتا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ ان المعامل الموجي ديالهم 3
متساويين. هذه هي الحالة الأولى اللي تكلمت عليها. كنكتب دونك أ دي معامل موجه ديال المستقيم دي كيساوي المعامل الموجه ديال المستقيم دلتا. إذا أ دو دي كتساوي ليا أ دو دلتا. هاد الحالة هادي قلنا أنه هاد المستقيمين بجوج كيكونوا متوازيين. إذا كنقولوا ألور دي et delta sont parallèles متوازيين. علاش؟ لأن عندهم نفس المعامل الموجه. دابا الحالة الثانية اللي هي هذه حالة التوازي. دابا غنشوف حالة ديال التعامد مستقيمين متعامدين دو دروا بيربونديكولير. غناخدو المستقيمين دي و دي بري. On a دي هاد الأسئلة كتعرض أسئلة. واخا ندير هذه ديال التعامد ونجاوب على الأسئلة باش ما تهربش من الخط. دونك دي عندي هو إكغيك تساوي 3 إكس ناقص 1 وعندي دي بريم إكغيك تساوي ناقص 1 على 3 إكس زائد 8. هنا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ أن المعاملين الموجهين اللي عندي هنا واحد ديال دي واحد ديال دي بريم الجداء ديالهم بجوج كيساوي ليا ناقص 1. On a alors ولا كنكتبو alors là on remarque que A de D fois A de D prime المعامل الموجه ديال المستقيم دي كنكتبها صغيره لتحت نضربها في المعامل الموجه ديال المستقيم دي بريم كنكتبها صغيره لتحت يساوي 3 مضروبه في ناقص 1 على 3. اكيد هنا 3 مع 3 كيتختزلوا كيبقى ليا ناقص 1. في هذه الحاله هذه شنو قلت الا كانوا المعاملين بجوج الجداء ديالهم كيساوي ناقص 1 فان المستقيمين بجوج متعامدين. إذا المستقيم دي متعامد مع المستقيم دي بري. وهذه هي الحالة الثانية. الأسئلة داك بي إلا ما كتبناهاش واش ماشي مشكل؟ بي هذيك بي عماد كيقول هذيك بي ماشي مشكل إلا ما كتبناهاش. هاد بي هاد لا خاصك ضروري تكتبها. علاش؟ لأن خاصك تكتب المعادلة ديال المستقيم كاملة. ما يمكنش المعادلة ديال المستقيم تكتب فيها النص وما تكتبش الباقية. خاصك تكتبها كامل لأن دي إكغيك تساوي 3 إكس ماشي هي دي إكغيك تساوي 3 إكس ناقص 1. واضحة عماد؟ دونك المعادلة كنكتبها كاملة كيما هي كيما عطاوها لي في المعطيات كنكتبها عندي في الكتاب. وديك الساعة كنطلق نجاوب واخا كنحتاج فقط غير المعاملات الموجهة ولكن تفاديا لأي خطأ نكمل المعادلة ديالي. قال لك حيتاش ما غاديش نحدوها ما نحدوهاش اللي حيت ما نحدوهاش. لا دابا هي ديجا انا محددها ما مطلوباش منك تحددها. دابا اللي مطلوب منك هو تحديد هاد المستقيمات هادو واش متوازين ولا متعامدين. اذا باش تحدد المستقيمات واش متعامدين ولا متوازين كتمشي كتلاحظ غير في المعاملات الموجهه ديالهم. كتمشي كتشوف غير كتشوف الا كانت فحال في جوج المستقيمات. اذا هادو جوج المستقيمات كيكونوا متوازيين. وإلا كان الجداء ديالهم بجوج كيساوي ليا ناقص 1 كيكونوا متعامدين. هذا هما الملاحظات. ونصيحة عماد كتب المعادلة كما هي وبي راه كيكونوا عاطينها لك في المعادلة ما كيطلبوش منك تحددها في حالة ديال التوازي ولا في حالة ديال التعامد. إذا هادو هما الحالات الثلاثة اللي أساسية خاصنا نشوفوهم وخاصنا نفهموهم. إذا هادو أهم أشياء في معادلة مستقيم ليكواسيون ديال دغوات خاصنا نعرفوهم. 3 حوايج. كيجيونا بعض الأسئلة
على الهامش ديال هاد الاشياء ثلاثه هي اللي كتجي ديال تحديد انتمائيه النقطه. واحد النقطه واش كتنتمي لذاك المستقيم ولا ما كتنتميش ليه. نعتبر المستقيم ديك دو الاحداثيه دو المعادله y تساوي جوج اكس ناقص واحد. غنعطيك بزاف ديال النقط، غنعطيك ا 3 ناقص واحد، غنعطيك ب جوج صفر، غنعطيك سي صفر ناقص واحد، غنعطيك دي واحد واحد، غنعطيك جوج ثلاثة. هادو ايمن والتلاميذ اللي معنا اللي متبعين معنا، المطلوب دابا هو هاد المجموعة ديال النقط اللي كتبت هنا نحدد شكون هي النقط اللي كتنتمي للمستقيم دي وشكون هي النقط اللي كتنتمي التي لا تنتمي للمستقيم دي. دونك il faut déterminer les points qui appartiennent à droite D et les points qui n'appartiennent pas à droite D. كيفاش ممكن أن نحددوهم؟ يعني كنعرف بأن جميع النقط اللي عندي كناخذ الإحداثيات الأولى ديالهم، كناخذ إكس ديالهم وكنعوضها في المعادلة وكنحسب إكغيك. إلا خرجت ليا نفس إكغيك فكنقول انها تنتمي، الا ما خدتش ليا نفس إكغيك كنقول بانها لا تنتمي. نمشيو للمثال ديالي ونمشي مع النقطه ديال ا نشوفها واش كتنتمي للمستقيم دي او لا. اذا غنعوض عندي إكغيك تساوي جوج اكس ا موان انا دابا حاليا عوضت في اكس ا وغنحسب إكغيك. الا خدت لي إكغيك تساوي إكغيك ديال هاد النقطه اللي هي ا عاود تنتمي، الا ما خدتلياش غنقول لا تنتمي. إكغيك ا شحال هي؟ اكس ا شحال هي 3. اذا جوج 3 ناقص واحد، جوج 3 هي 6 ناقص واحد هي 5. انا عندي الإكغيك ديال النقطه ا هي ناقص واحد، إذا ناقص واحد ماشي هي 5، إذا 5 تخالف إكغيك ا. إذا هاد إكغيك هادي ما كتساويش ليا إكغيك ا اللي خرجت ليا 5. إذا كنكتب ا لا تنتمي إلى المستقيم دي. وبنفس الطريقة غنبقى نجاوب على الآخرين. هنا دابا غنشوف النقطة ب نفس الطريقة، كنمشي كنعوض بإكس وكنقلب على إكغيك. إلا خرجت ليا نفسها كنقول الجواب، كنقول بأن النقطة تنتمي، ما خرجت لياش كنقول لا تنتمي. إذا غنشوفو إكغيك تساوي جوج إكس بي موان زان. إذا إكس بي عندي هي جوج. النتيجة اللي خاصها تخرج لي باش تكون النقطة بي كتنتمي للمستقيم دي هي صفر. إلا ما خرجت ليش كتساوي صفر إذا النقطة بي لا تنتمي إلى المستقيم دي. إذا كنمشي نعوض إكس بي بالقيمة ديالها هي جوج مضروبة في جوج ناقص واحد تساوي جوج في جوج هي 4 ناقص واحد، 4 ناقص واحد هي 3. إذا 3 ماشي هي صفر، إذا ما خرجوش بحال بحال. وفي هذه الحالة كنقول بأن بي لا تنتمي إلى المستقيم دي. علاش؟ لأن إكغيك اللي خرجت ليا هي 3 تخالف إكغيك بي اللي عندنا هي صفر. إذا كنكتب النقطة بي لا تنتمي n'appartient pas à droite D. إذا دابا غنشوفو النقطة سي واش تنتمي ولا لا تنتمي. وتبعوا معايا انا مزيان لأن النقاط الأولى خرجوا لنا لا تنتمي. إذا نفس الطريقة إكغيك تساوي جوج إكس سي
موان زد. إكس سي أنا هو القيمة ديالها اللي هي صفر. جوج مضروبة في صفر ناقص واحد. جوج مضروبة في صفر هي صفر ناقص واحد هي ناقص واحد. إذا منين عوضت بإكس سي اللي هي صفر لقيت ناقص واحد اللي هي إكغيك اللي هي إكغيك سي. إذا ناقص واحد تساوي إكغيك سي. بما أنني لقيتها كتساوي إكغيك سي إذا نقول بأن النقطة سي تنتمي إلى المستقيم تي. واضح؟ ملي كنلقى عندي نفس النتيجة اللي عندي في النقطة كنقول تنتمي. إذا مباشرة غنمرو للنقطة الأخيرة اللي هي دي. عندي النقطة دي هي واحد واحد. إذا إكغيك تساوي جوج إكس دي موان زان ناقص واحد تساوي جوج مضروبة في واحد ناقص واحد. إكس دي النقطة دي الإحداثية ديالها هي واحد واحد دونك إكس دي هي واحد و إكغيك دي هي واحد. إذا لقيت النتيجة ديالي هنا هي واحد كنقول أن النقطة دي تنتمي. نشوفو جوج في واحد جوج ناقص واحد هي واحد كنكتبو تساوي إكغيك دي. إذا في هذه الحالة كنقولوا النقطة دي تنتمي إلى المستقيم دي. إذا هذه هي أهم حاجة باش نحدد انتمائية نقطة إلى مستقيم. مباشرة غنشوفوا السؤال الأخير وهذا نبغيكم تركزوا معايا فيه بزاف. هو نقطة تقاطع مستقيم مع محوري المعلم. غنعتبروا معلم ان repère orthonormé OIJ غنعتبروا جوج النقط M N. عرفنا المستقيم ديالي MN. المطلوب الآن هو تحديد نقاط تقاطع المستقيم MN مع محوري المعلم. Il faut chercher les coordonnées des points les points d'intersection de droite MN avec les axes des repères. Alors هذه النقطة هذه مع النقطة هذو هما نقاط التقاطع ديال المستقيم مع محوري المعلم. إذا هذه النقطة هذه شحال الإحداثيات ديالها؟ وهذه النقطة شنو غنسميوها النقطة أو وغنسميوها النقطة F. هذه النقطة هذه الإحداثيات ديالها إلا درنا لها الإسقاط على المحور ديال زيكري كنلقاوها هي صفر إكغيك تساوي صفر وكتبقى لنا هنا إكس أو لأن كتاخد واحد القيمة مفصول ديال نقطة أو. هذه هي إحداثيات نقطة أو. بالنسبة للنقطة إن هي هذه إلا درنا لها الإسقاط على المحور ديال التفاصيل غنلقاوها كتساوي صفر يعني أن إكس كتساوي صفر وكتبقى لنا إكغيك أو. هادو هما الإحداثيات ديال نقاط التقاطع ديال المستقيم مع محوري المعلم. إذا باش نحددهم نديرو واحد المثال بسيط باش نفهم. نعتبروا بأن معادلة المستقيم MN هي اللي خدمت فيها قبيلة Y تساوي 4x ناقص 3. في هذه الحالة هذه كيخصني نحدد نقاط التقاطع المستقيم MN مع محوري المعلم. نحدد التقاطع ديال المستقيم MN مع محور الأفاصيل point d'intersection entre droite MN et l'axe des abscisses. هي قلنا الإحداثيات هي إكس أو
صفر. في هذه الحالة هذه on remplace y par son valeur et on cherche la valeur de x e. كنعوضوا القيمة ديال y بقيمته اللي هي صفر، وكتولي عندي هذه المعادلة على شكل معادلة بين مجهول واحد ويمكن لي نخرجها سهلة. إذا في هذه الحالة هذه كتولي عندي y تساوي 4 x ناقص 3 y كنعرفوها هي صفر تساوي 4 x تساوي ناقص 3، وهنا غنخرج x غتخرج ليا 3 دوزانية ناقص 3 دوزانية 3 على 4. إذا نقط التقاطع point d'intersection entre droite MN et l'axe des abscisses E 3 sur 4 et 0. Par la même méthode, on cherche les coordonnées de point F. بنفس الطريقة كنمشي كنقلب على الإحداثيات ديال النقطة E. نقطة F اللي هي نقطة التقاطع محور الأراتيب مع المستقيم MN. Point d'intersection entre le droit MN et l'axe des organes. كندير Y اللي هي F قلنا هي صفر Y E. إذا Y E تيكال كنعوض هنا 4 X E ناقص 3. X E عندي هي صفر، إذا 4 في صفر ناقص 3. إذا Y E غتخرج ليا هي ناقص 3. دونك لي كوردوني دو بوان F هذه F هي صفر ناقص 3. الأراتيب مع المعلم. هذو من الأسئلة اللي يمكن أنهم يعني يجيوكم في الفرق أو الامتحان أو لا تواجههم في خلال التمارين ديالكم. باقي أسئلة أخرى إن شاء الله، نماذج أخرى غادي نشوفوها في الحصة المقبلة إن شاء الله بإذن، واللي غنحاولوا نخدموا فيها شي تمارين نموذجية، وكذلك غنشتغلوا على الحل ديال بعض التمارين اللي توضعوا في امتحانات جهوية سابقة، على أساس إن شاء الله نبسطوا لكم ما يمكن تبسيطوه ونحاولوا أننا نوصلوا الرسالة لكم. مرحبا بكم معنا في جميع الدروس سواء دروس رياضيات فيزياء إلى غير ذلك. تابعونا على الصفحة ديالنا، وإن شاء الله نتمنى أننا نكونوا فدنا بما فيه الكفاية، وشكرا على تتبعكم، ومع السلامة إلى الحصة المقبلة.